كورة حسين الشحات رغم ان هو شلني وخرجنا عن شعوره الا ان اللي بيجري معاه اصلا شلوني اكتر منه. تعالى هفهمك ليه. اهلا بيكم في حواري العالم. في الكوره دي حسين الشحات كان بيجري في هجمه مرتده 4-2 وفضل يجري بالكوره في مساحه كبيره جدا، حسين الشحات كان بيتمرقع فيها برضه، بس كان هنا حد من قفشه او جراديا شار كان لازم يعمل اوفرلاب مع حسين الشحات. الاوفرلاب وان حد يتحرك في ظهر حسين الشحات وان هو يفتح المساحه بتاعت الملعب افضل كانت هتسهل الدنيا. انا عارف دماغ حسين الشحات وحافظها وان هو كان برضه ممكن يأنن فيها عادي جدا، بس لو الحل ده كان اتعمل من وجهه نظري الكوره بنسبه اكبر ما كانتش هتخرج بالشكل المستفز ده، والاثنين كان لازم يكون عندهم وعي بالموقف اكتر من كده. الجري على خط واحد وميسي كان موجود ما بينهم بالنسبه لي خرج الاثنين من اللعبه اصلا، لان حسين الشحات لو كان بصاها كان ممكن ميسي يقطعها، والحل الوحيد اللي كان موجود لحسين الشحات كان هو طاهر محمد طاهر، انما لو كان حد فيهم اتحرك وعمل الاوفرلاب كان هيكون فيها ساعتها اكتر من حل. علشان كده انا شايف حسين الشحات غلطان غلط كبير، بس قفشه وجراديا شار غلطانين غلط كبير هم كمان، والوحيد اللي في الوضع الطبيعي هو طاهر محمد طاهر. اكتبوا لي رايكم في الكومنتات عن الكوره دي واعمل لايك وفولو عشان نتقابل تاني. انا احمد سينا من خدها اقول.